حينئذ امتلأ فمنا فرحان ولساننا تهليلا، لأن ربنا يسوع المسيح قام من بين الأموات بقوته، أبطال الموت وجعل الحياة تضيء لنا، وهو أيضا الذي مضى إلى الأماكن أسفل الآن بواب الجحيم رأوه وخافوا وأهلك طلقات الموت فلم تستطع أن تمسكه، سحق الأبواب النحاس وكسر المتاريس الحديد وأخرج مختارين بفرح وتهليل، وأصعدهم معه إلى العلو إلى مواضع راحته، خلصهم لأجل اسمه وأظهر قوته لهم، فلهذا نحن أغنياء بالخيرات الكاملة بإيمان النور التل قائل هللويا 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 هللويا. يسوع المسيح ملك المجد قام من بين الأموات، هذا الذي ينبغي له المجد مع أبيه الصالح والروح القدوس من الآن وإلى الأبد. كل واحد يحاول يشكر ربنا على الأحداث الأخيرة دي كلها، وعلى الكنيسة، وعلى النعمة اللي هو فيها من غير ما يطلب ولا حاجة. عند شق الفجر باكر في صباح الأحدين قام رب المجد ناصر شعبه للأبد، قام رب المجد ناصر شعبه للأبد. أنت دست الموت وحدك يا يسوع ناصرين، مظهرا للخلق مجدك بالجمال الباهرين، مظهرا للخلق مجدك بالجمال الباهرين. كسر الموت جلاله دحرج الصخرة الكبير، من على القبر جماله بان بالنور الخطير، من على القبر جماله بان بالنور الخطير. أنت دست الموت وحدك يا يسوع الناصرين، مظهرا للخلق مجدك بالجمال الباهرين، مظهرا للخلق مجدك للباهرين. قام بكر الراقدين ظافرا معطي الحياة، قام حقا ويقينا قام من
بعد الوفاء قام حقا ويقينا، قام من بعد الوفاء. أنت دست الموت وحدك يا يسوع ناصري، مظهرا للخلق مجدك بالجمال الباهري، مظهرا للخلق مجدك بالجمال الباهري. ها سيوف النصر سلت فوقنا مات العدان، وجنود الشر ولت هاربين صرمدا، وجنود الشر ولت هاربين صرمدا. أنت دست الموت وحدك يا يسوع الناصرين، مظهرا للخلق مجدك بالجمال الباهرين، مظهرا للخلق مجدك بالجمال الباهرين. كل واحد فينا يطلب من أجل توبة أهل العالم وتوبتنا، وربنا يفتح عينين الكل عشان نشوفه ونقرب منه. احكم لي يا رب وانتقم لمظلمتي، من أمة غير بارة، من إنسان ظالم وغاش نجيني، لأنك أنت هو إلهي وقوتي. لماذا أقصيتني؟ لماذا أسلك كئيبا من مضايقة عدوي؟ أرسل نورك وحقك فإنهما يهديانني ويصعدانني إلى جبلك المقدس وإلى مسكنك، فأدخل إلى مذبح الله تجاه وجه الله الذي يفرح شبابي. أعترف لك بالقصارى يا الله إلهي، لماذا أنت حزينة يا نفسي ولماذا تزعجينني؟ توكلي على الله فإني أعترف له خلاص وجهي هو إلهي. الليلويا. أدنو إليك ارتاح، تلقاني بالأفراح، يفيض دمع العين حبا وليس جراح. أدنو إليك ارتاح، تلقاني بالأفراح، يفيض دمع العين حبا وليس جراح. حبيبي سباني بحبه، سباني سفاني ورواني، بغمره رواني.
جذبني حبه إلين أتي وعيني علين ألست بين يدين ووقتي نساني جماله فتان وقلبه كله حنان محضره ملآن بالجود والإحسان جماله فتان وقلبه كله حنان محضره ملآن بالجود والإحسان حبيبي سباني بحبه سباني سفاني ورواني بغمره رواني جذبني حبه إلين أتي وعيني علين جلست بين يدين ووقتي نساني. إلهنا الطيب نشكرك على نعمتك، نشكرك يا رب على كل اللي بيحصل، نشكرك يا رب على الهزة اللي هزتها لنا وعلى الدنيا اللي اتلخبطت وتغيرت. من محبتك يا رب عاوز تصحي العالم كله على صوتك بعد كل التعب اللي تعبته والانتصار اللي انتصرته. الناس مشغول عنك وملهية بالدنيا، الناس زي اللي مصرة تروح ورا الشيطان وتختار الهلاك الأبدي بكل إرادتها. من رحمتك الواسعة يا رب، من رحمتك تضيق علينا وتفوقنا وتصحينا، وكل شيء بحكمتك محسوب لخلاصنا، ومفيش ليك إرادة أخرى إلا رجوعنا ليك يا رب. نشكرك يا رب على كل يوم بيعدي علينا، نشكرك على كل ساعة، نشكرك يا رب على صليبك اللي محدش كان يستجرى يطلبه منك. نشكرك يا رب إنك كسرت شوكة الموت وعدتنا بالحياة الأبدية. كل اللي هيلزقوا لك وينادوا اسمك ويعيشوا بيك وبروحك ويتحدوا بجسدك ودمك لهم عهد معاك وعهد أبدي، لينا نصيب عندك وأسماءنا مكتوبة عندك. إحنا أولادك، إحنا رعيتك، إحنا شعبك، إحنا الغلابة بتوعك يا رب. على قد ضعفنا وعلى قد عجزنا وجهلنا، إنما في الآخر ما نعرفش غيرك، أنت مسؤول عننا يا رب، أنت الراعي وإحنا الخراف، تمشي قصادنا ونمشي وراك. حتى لو مشيت في حتة ضيقة هنمشي وراك، وحتى لو تعبنا بصين عليك وانت تعبت اكتر مننا. نشكرك يا رب على اللي بيحصل في بيوتنا وفي قلوبنا وفي العالم كله. نشكرك يا رب لانك عارف بحكمتك ترجع ناس كتيرة كانت مستعدة ترجع لك، لكن ما كانش حد عارف يوصلها ليك ولا يشاور لها عليك. انت افتقدتهم برحمتك، انت ليك ادواتك وليك طرقك لأنه حكمتك عالية. إحنا ربنا ترجاك في الأيام دي، افتح قلبنا وعقلنا يستقبل صوتك، حرك قلبنا يحبك أكتر. كلنا يا رب نحبك، لكن حب أقل كتير قوي من اللائق بيك. أنت اللي عاوز تقعد معانا وإحنا بنهرب منك، أنت اللي عاوز تغير فينا وإحنا اللي مصرين على شكلنا القديم، انت اللي بتعمل معجزات جوانا وبرانا واحنا اللي بنعند عشان عاوزين الطبع والعيشه اللي تعودنا عليها. يا رب غير طريقنا، يا رب نور قلبنا وعقلنا، يا رب خلي لنا رساله حقيقيه
خاضعة لمسيئتك. ساعدنا النور اللي جوانا اللي اتحط سنين تحت المكيال يتشال من فوق المكيال ويطلع ينور للعالم كله ويروا أعمالنا الصالحة ويمجدوك أيها الأب السماوي. إلهنا الطيب، ناس تعبانة كتير يا رب، ناس نفسها الكنيسة تتفتح، ما تطولش علينا يا رب، لأنه من أجل شقاء المساكين وتناهد البائسين أنت تقوم وتصنع الخلاص علانية، ومساكنك محبوبة يا رب تشتاق وتزوب نفوسنا للدخول لبيتك. ناس متألمة يا رب من المخاوف، من الأحزان، من الأمراض، من الكوارث، من عالم يعني طلع أنه ضعيف قوي وصغير قوي، لكن أنت مسؤول عنه وجيت ودخلته برجليك وافتديته بدمك. رجع السلام للعالم كله يا رب، بس السلام مبني على التوبة وعلى الحقيقة وعلى الحب الحقيقي. إلهنا الطيب، حرك قلبنا عشان يحب الناس كلها وينتبه لخلاص كل الناس في كل مكان. علمنا نصلي لا لأنفسنا فقط بل لملايين يا رب دفعت تمنهم لكن لسه ما دخلوش في حضنك. أوينا نعيش كما يليق بأولادك، رسالة حقيقية، ملح للأرض ونور للعالم. حررنا يا رب من الخوف، حررنا من القلق، حررنا من الطمع والأنانية، حررنا من الطباع الرضية، حررنا يا رب من دماغ ملخبطة وأفكار سيطرت علينا ملهاش مكان في كلامك ولا في خطتك. املانا بروحك القدوس، روح المعزي، روح القيامة، روح الفرح. خلينا يا رب ننتصر على كل الأمور الرضية اللي في حياتنا ونعيش كما يليق بأولادك. بارك كنيستك يا رب، اجعلها دايما مفتوحة لأولادك وعمرانة مقدسيك. اذكر سلامة أبونا البطرك وكل أبائنا في المجمع وكل الكهنة وكل الخدام والشمامسة وكل رعيتك. اذكر سلامة أولادك الفقراء يا رب، والمرضى اشفيهم والحزانة عزيهم، البعيدين قربهم منك والقريبين ثبتهم فيك، الساقطين أقمهم والقيام ثبتهم. اذكر يا رب أولادك اللي تشككوا وتلخبطوا ويمكن بعضهم أنكر وجودك، رجعهم زي ما رجعت بطرس لحضنك. اذكر يا رب اللي واعين في الإدمان أو في الزنا أو في الظلم أو في السرقة أو في أي خطية رديء، الحقهم يا رب وانقذهم لأنك وحدك الراعي الصالح. ديم نعمتك وسلامك علينا، عوض كل اللي بيتعبوا في خدمتك بكل الطرق. اكتب أسماءنا عندك يا رب ولا تمحوها حتى بتقصيرتنا. من أجل أمنا العذراء بركة الأيام الحلوة دي، اسمعنا لما نقول لك بكل الشكر، أبانا الذي في السماوات، يتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا كفافنا أعطينا اليوم، واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا للمذنبين إلينا، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير، بالمسيح يسوع ربنا، لأن لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد آمين.